OK، ان شاء الله. فاش تكوني غادا الشينوا، كتفضلي تمشي بوحدك ولا دي معاك شي صاحبتك؟ جريت معايا ثلاثة صحاباتي، ما باش نمشي بوحدي. صراحة هي ما كرهتش تكون معايا صحاباتي الا بغاو، ولا كتابه بوحدي، ان شاء الله بوحدي. ولا نمشي مع اختي ولا صاحبتي، بجوج. لا، انا ما قدرتش شي بلاصة بوحدي اصلا. والديا ما خ... آه، كون ماشي غيمشيو معايا صحاباتي ما كانوش يخلوني. قالوا لي هما الاول يمشيو تقيدوا، تاكدي ولا شي تقيدوا هاد السيري انت. الصراحة جات ماشي شيري راه مزيانه، جات بوحدي راه ديك الساعة بنادم كيمشي يقلب على مستقبله، راه ما كيتسناش شي حاجة تونسو. راه بالعكس كتمشي خاصك تحك، فهمتي؟ خاصك تلقى انت تقلب على راسك. مشيتي مع شريك راه مزيانه، كتكون compagnie، كتكون مع شي واحد كيعرفك كتعرفو، كتمشيو بجوج. ولكن مشيتي بوحدك راه ماشي مشكل، يعني في كلتا الحالتين ما كاينش شي مشكل. شنو هي الحاجة اللي خلاتك تاخذي هذا القرار ديال انك تقراي برا؟ صراحة كنبغي نمشي لبلايص زوين جداد زعما وزوينين بحال هكا، وكانت la Chine هي الاولى اللي كانت جات ليا في البال، ومع déjà واحد خت صاحبتي كانت مشات ليها وكانت كتعاود لي على l'expérience ديالها وداك الشيء، عجبني نمشي لتما. فكرة جاتني من انا déjà 3 سنين هادي وكنقلب على la Chine، كنت كنقلب عليها، كنتفرج فيديوهات، كنشوف شنو اللي زوين فيها، شنو اللي خايب فيها، وبزاف لقيت داكشي زوين فيها كثير، هادشي ما كاينش في المغرب. كنعرف واحد الدري déjà مشى العام اللي فات الصين، وفاش سولته قال لي راه تما القراية مزيان و صافي القراية مزيانه و l'environnement مزيان، وداك الشيء شجعني بزاف.